السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم أصدقائي؟ بنتابع معكم اليوم درس جديد إن شاء الله. رح ناخذ إن شاء الله اليوم فقرة سريعة على السريع، إن شاء الله نستفيد. مشان نستفيد إن شاء الله ونحن وياكم. مثلا أنا إذا عندي هالرسمات بدي نقلهم لغير صفحة، لصفحة جديدة. أنا إذا جيت استعملت أمر ال copy أو ال move ورحت للصفحة الثانية، رح لاقي إنه ما فضل عندي شي، الأمر راح. فلحتى ننقل رسمة أو block أو أي شي تاني من مكان لآخر، بنحدد مثلا الرسمات أو الشي اللي بدي أنقله أنا. تمام، حددته، بروح على قائمة clipboard، بختار يا إما قص أو نسخ. اختار نسخ مشان احتفظ بالملف هون. اختار نسخ، لا يعطاني القائمة هاي. بروح على المحل اللي بدي إياه، بجي على خيار البسط، بنسخه يا إما ك block يا إما كشي خاص، أو بعمل بسط وبحدد أنا وين بدي نزله، بأي مكان. طبعا فيني أحدد وين مكان وبنزله. هاي أول شغلة. شغلة تانية إن شاء الله نتعلم إن شاء الله اليوم كمان كيف نساوي block. يعني أنا هاي الرسمة كيف فيني خزنها عندي بالمكتبة وجيبها ك block جاهز للاستعمال. من قائمة block عندي insert. insert تستعمل إذا أنا عندي block جاهز وبدي أجيبه. تمام، مثلا أنا كان عندي هذا ال block مساوي، جبته جاهز بجيبه. أما إذا أنا بدي أعمل هالرسمة block عشان أحفظها ك block، من قائمة block نختار create block، نسمي ال block مثلا نسميه circle. تمام، هون بيقول لي أعطني إحداثيات الرسمة. أنا ما بقول له هيك، بقول له pick point، حدد لي أنت من وين بدك تمسك الرسمة. بدي أخذها من المركز، أخذها للرسمة مشان وقت بده يحفظها، بده يحفظها من المركز، وقت بده يصدرها بتنمسك من نقطة ال pick point محل أنا ما مسكتها، ورح تنزل. رح نشوف شلون. شو ال unit تبع ال block بحدد من هون. في عندك شي للتعليق؟ ما عندي شي، أو عندي شي مكتوب. هلا من قائمة ال behavior فيني أنا أعمله حددها تجيني ال block متفجر، يعني هذا ما يكون قطعة يجي كل قطعة بقطعتها. يعني أنا فيني حدد من allow exploding، أنا عندي هذا ال block فيني أعدل وقت يجيني ك block فيني أفجره، إذا شلتها ما فيني أفجره. هون بدي إياه ما يحفظ لي بنفس القيم، بنفس يعني المقياس، بغير مقياس. بحدد من هون. تمام، بعدين بختار okay. بقول له select object، enter، select object. أنا نسيت select object، عملت له okay. هلا إذا عملت له okay راح يفوت لي على قائمة فيني أعدل عليه ال block اللي عندي، أحط له close وسكر، أقول له save. هلا إذا جيت أنا أعمل search insert، أنا بدي أجيبه من برا، عندي إياه جاهز. بختار شو اسمه، مثلا اسمه circle كان. تمام، بقول له okay. طلع ماسكه من المركز، حطه من وين بدي. بنعيد على السريع إخواني. عندي هي الرسمة بدي أحفظها ك block، من create block، الاسم، بعدين بحدد ال pick point نقطة المسك، بدي أمسكها من هون. فيني أحدد هون شو بدي حسب أنا ما بدي، مثل ما اتفقنا. بفضل إنك تخليه allow exploding. بعدين بتقول select object، حدد لي ال object اللي بدك إياه، بدي هذا، enter، شي description رح تحطه، حدد الواحدة. هون بيقول لك open in block editor، يعني افتح لي إياه بصفحة التعديل على ال block. لا ما بدي أنا، افتح لي إياه. okay، شايف ما فتحه مثل المرة الماضية. هلا إذا جيت عملت insert بدي أجيبه من برا، كان اسمه هيك، قلت له okay، مسك لي من المركز محل ما أنا ماسكه ونزل لي بهالشكل هذا. هاي كانت عندنا قائمة ال block. حكينا على ال copy وال paste من محل لآخر، من صفحة لأخرى. هون خليني أحكي عن قائمة عن أمر ال measure. أمر ال measure هو أمر مساعد إذا أنا من دون ما أحدد شي على الرسمة أو على ال layers تبعي بدي أعرف أنا قديش قياس. مثلا الدائرة اللي عندي 10، خلص أنا عرفت 10 من دون ما أطلع exit. تمام، يعني هي عبارة عن مثل متر أو مقياس بيحدد لي شو بدي. مثلا أنا بدي من هون لهون من دون ما يطلع ال layers. هون ارتفاع 66، 76 للمركز، 38 بزاوية 120. عرفت حبيت خليهم خليهم، حبيت شيلهم exit. كمان شغلة تانية إذا انتبهتوا وقت عم نحط بيقلك عطيني بدي مقياس طول أو radius كقطر أو angle كزاوية. طبعا هم أنا بدي أحدد الزاوية عشان، أو area كمساحة، حدد المساحة من هون لهون. شايف هون المساحة اللي هو بالشكل هذا، إنه المساحة أو كحجم أو باللون exit يطلع من الأمر هذا. وهيك إن شاء الله نكون خلصنا قائمة ال home على الأخير، عرفنا شلون ننسخ وشلون نستعمل ال measure. طبعا في قائمة ال measure هون عندي آلة حاسبة خاصة بالأوتوكاد نستطيع استعمالها للمساعدة. هذا كان درسنا لليوم، يعطيكم العافية إخواني.